استقبال او استغفر الله، خلعتيني قسما بالله، حشومه عليك. لا مع سكات عندنا في لوطيل طيرتيها مني قسما بالله. نعم اولي على مشكل. واخا خليك معايا خليك معايا. شكون هي الصباح اللي بالله؟ ايه شوية عليك، تقدم راجل معايا في التليفون. ما داكاش. ياسين احسن client عندنا هنا في لوطيل. اصلا الاوتيل كامل فيه client واحد اتحمى. وعليها هو احسن client عندنا هنا في لوطيل. عنده دابا انت لاش عندك؟ عاود لي. ودي خدي على الضوء صافي. ياك لاباس العربي، شو وشتي لي؟ عاود لي. 5 سنين ما خلصت الكرا، جابوا لي الدعوة للمحكمه. محكمة؟ شي بولا. اولي استغفر الله، نمشي للحبس. لا دابا غنمشي للزنقه، موراها غنمشي للحبس. غادي نمشي للزنقه وموراها نمشي للحبس. تخيلي بواحد هنا في لوطيل، ولا استغفر الله. صافي واش بارا خاي اي ما تما والو، عام ولا عامين ونخرج. عام ولا عامين كيجمع غير الفم. دابا انت جمع فمك. انا عبد وحده راحت. لا بزاف الله، عزيتي عليا حق الله اللي ما عزيتي عليا. الدنيا مع الدناي. شي مولاك. ما هادي قبل الماكلة، هادي مورا الماكلة، هادي الماكلة. شكرا ولكن ما عنديش الشاي. انا عندي. صافي شرب ديك الدواء اللي قبل الماكلة. وهذا اللي من مور الماكلة؟ كنكمل انا الماكلة وشربو. ضربني الريح اخي العرف. انا كنت غنضربك على ديك الخرجة اللي خرجتي علينا في ال réception. الله يا اخ طاغزن. بغيت غير ندوش تقطع الماء، عيط خلاني كنتسنى، خرجت سدت الباب، هبط وضربني الريح. بغيت غير ندوش. من بحالي ما تبقاش تدوش. شويش دابا؟ مزيان الحمد لله. صافي ساعة كيف جاي؟ مشوش. شكون هو؟ ساندويتش. داك نهضر لك على ياسين. بقى لي هنايا واحد دقيقة، أنا غنمشي. فين ماشي؟ غنمشي نزور ياسين. حق ما تزعزعش please العربي. صافي. أوي صح. صباح الخير، أجمل واد، أحسن مدينة، أحسن لوطيل. صباح الخير لؤي. شكرا لؤي. شكرا. شكرا العربي، شكرا. تبعوني الإدارة. صافي هادشي اللي خصك. شحال؟ شنو بغيتو نعمل معاكم دابا؟ سامحين في الخدمة ومقابلين ياسين في بيتو، ها اللي طالع له بالدواء، ها اللي طالع له بالواد. اوتيل هذا ولا سبيطار؟ حط انت ديك ال vase. ما عرفتش شنو قالت لك، حط ديك ال vase. حط ديك ال vase من يدك. مالك ما كتسمعش؟ قالت لك حط ديك ال vase من يدك. كيفاش نحطو؟ هيدا ما تعرفش تحط، هيدا ضروري نسمعوا الهضرة. وانت اللي هاز الورد من ال vase وغادي تزور المريض. اما انا قصدي راسك الخدمة، او موا جيب شي حاجة من عندك، ماشي الورد ديال لوطيل وتخلي ال vase خاوي. انا كنت غنردو قسما بالله. وقتاش؟ ملي برا ياسين قلت زعما حشومه نطلع لعندو ونطلع في يدي خاوي. ال vase يبقى خاوي ياك؟ وانت السي العربي؟ اللي العربي بلاش تشوف امان. امان هذه ساعة الله يخليك. خليك ليدي. نعم زعما يخليك لينا حنايا مع بعض. اقسم بالله. يا بركة من الهضرة الخاويه، وكل واحد يمشي يشد ال poste ديالو وخدموا شوية، راه نوطيل كيمر في ازمة، وبركة ما تفلاو هنا. يلا زيد قدامي. جي الموقع. دخل. لاباس عليك، لاباس عليك. شكرا لاله امل. قول لي غير امل بلا لالا، وزيدون انا انيسة ماشي لالا، وانت رجعتي واحد منا. احتاجيتي اي حاجة، اي حاجة قولها لي. اجي نديك للطبيب. لا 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 بلاش، شوية نولي لاباس. ايوا صافي، خليت لك الراحة. سلام سلام. شوف، احتاجيتي اي حاجة عيط لي نبداو نوصيك. واخ. عيطتي لي؟ لا. يلا سلام، ما شافش. سلام. العربي عندك ماشي باجي جيتي بالتوخه. انا متاكد بان هي كتبغي، انا كتبغيش بيا قدام الاسرة. شكون هي؟ امل المديرة ديالي. كتبغيك زعما حمقى. انا كنحس بان هي كتبغيني. واذا انت اللحمة. اي. ها؟ شوف ياسين مرة مرة الا كان خصو شي حاجة ولا تزاد عليه حل يطلطل. ياسين لا كن هانيه، ما غنقفلش عليه قسما بالله. شفتي على جوفها شافت فيا، انا قلت لك كتبغي. شكون هي؟ امل المديرة ديالي. الو، كيف بقيتي شوية؟ واخا واخا واخا، طلع واحد القلعة د المان ياسين دابا. غادي اجيت الماء. شكرا الخي العربي. هانيه. هادي شكون اللي جاب هاد الورد هنايا؟ امل. شكون امل؟ المديرة ديالكم جات تزورني مسكينه وطريفه بزاف. يا اذا اجي فين غادي ديك الورد؟ ما يصلح لكش، غيعمل لك الحساسية. هاد شنو كاين؟ راه تابل. فين غادي بالماء؟ اشقي به الورد. قول لك واحد الحاجة، ما تبقاش تدوش، عملتي لنا غير المشاكل. ولكن انا ما كنبغيهاش. تبغيني نعيش مع شي واحدة ما كنبغيهاش؟ حرام ماما. صراحة ما عندي حتى شي واحدة في حياتي، باقي ما جبرتش توأم لوح. سير تزوجني بها صحة ياك، غنسيب راسي مسطح، خصني ننتحر ياك. ماما الو الو، قطعتي لي التليفون ياك. تديك الشهية، هادشي اللي خصك ماما ياك. ايدو اي هادو فطاره الله كاع مع راسنا. خليني الارمي، انا معصب. وعصبك. ماما خصها تزوجني بواحد العائلة ما كنبغيهاش، تخيل. هما تيقولوا الحب يجي مورا الزواج، حق ما حددوش واش بمراتك ولا بشي واحد اخر، المهم كيجي. ديما هاديك اذا ما جاش. جرب. جرب. انا غنعيش مرة واحدة، خصني الانسان اللي تبغيني ونبغيها ونكمل معاها حياتي كاملة قسما بالله. برافو خيلو، اذا انت اللي تقدر تعاون. فاش غنعاونك؟ شني نعبر وما عادوش كيف. شوف، عمرك تعبر على كل شيء فن، حيت عرفتي علاش يدي قالت لا مثلا يجي يمكن شنو كتعبر كل زعما تجي ماشي شي حاجة، شكون ماشي زعما. ولا كنعرف بيبي انا صار ولسه هو. فين هو لؤي؟ او اهلا. تبارك الله عليكم، ما عندي ما نتسالكم. سامحين في la réception ما جايبين الدنيا اخبار. هادي هي الخدمة. في كنتو؟ في كنا. كنا في ديك القضية ما تعبرش على كل شيء في الاول. شنو؟ لا زعما في الاول كنا هنا. انا كنت هنا وما كان حد. دابا الا جا شي client la réception لقى خاوي شنو غادي يعمل؟ مسامحة انسه امل، كنوعدك ما تعاودشي. انا كنت كنفطر وانت عارفه بان الفطور اهم وجبة في النهار. اهم وجبة في النهار. الخدمة هي اللي مهمة هاد الساعة. سمعوني نتوما بجوج، هادي اخر مرة نجي. ما تبقاش تجي. اسكت ما تقطعنيش. هادي اخر مرة نجي وقال la réception خاوي، سمعتوا ولا لا؟ اخر مرة كنوعدك قسما بالله. كل واحد يشد ال poste ديالو. انت بالخصوص يقدر يجي شي client جديد ولا client اللي عندنا يحتاجك. اصلا الاوتيل فيه client واحد وما كيحتاج والو، حتى حنا ما بقيناش كنحتاجوه، غير زايد في الاوتيل. عمرك شفتي ال client زايد؟ لا. ياشين. هذاك client وخصنا نحافظوا عليه، وانت دير خدمتك وبركة من الهضرة. شي كيفاش كتهضر معايا؟ انا قلت لك كتبغي. بعد مني بعد مني. لا ما تقولي ايش كنتي ايش معاك يا بني. هذا خير. اسمع اسمع حبيبتي امل، اما بعد. زيد كلم. انت عينك معانا خيلو. وشنو كتبتي؟ شنو حبيبتي امل؟ زيد اما بعد. صافي هادشي اللي كتب. اما بعد انت اللي غتقول لي شنو غنكتب. اما بعد. ماشي دابا، من بعد. كيفاش من بعد؟ دابا قبل ما تجي امل قول لي شنو نكتب. الله يحنون. انت خصك تكتب ديك الشيء اللي كتحس به انت. انا كنعرف غنحس، ما كنعرفش نكتب. دابا انت خصك تكتب الرسالة لامل. قل. ايتها النجمة في السماء تنير دربي وانا تائه، ايتها الورده في بستان الهوى ان الاشواق تناديك فلا ترحلي عني. الله. لا لا هادشي بزاف، لا تثقش بي. انا واقيلا غنكتب الاستقالة ديالك ونهلي السوق، مستحيل تثق بي. يا حتى الخط اللي عندي ما يجيش مع هذا. وهذا هو الكلام ديال الرسائل. اذا جاك صعيب كتب شي message وصاوبو لا. لا انا ديك القضية بالميساجات ما عنديش معاها، انا كتعجبني الهضرة فلوشه. داكشي اللي كاين انا غندخل عندها direct ونقول لها اللي كاين. بصح تقدر. عرفتي لا باقي ما كتعرفنيش. انا في المدرسة كانوا كيصاردوني بوحدي نهضر مع المدير، ما كان حتى شي واحد كيبغي يهضر معايا. علاش كان صعيب؟ لا ما كانش كيسمع مزيان. طيب ياسين زيد زيد. صباح امل. لاباس الحمد لله. تفضل. خصي. كي بقيتي شوية؟ الحمد لله. امل جيتي نقول لك شكرا. علاش الشكر؟ البارح جيتي تزوريني وجبتي لي الورد في بيتي ملي كنت مريض، ça fait plaisir. ما بيناتنا الشكر، وانا déjà قلت لك راك رجعتي واحد منا. ياسين بغيت نسولك وما ديهاش مني قلت الصواب عافاك. لا لا تفضلي امل. دابا انت مده وانت جالس عندنا هنا في l'hôtel، شوف ما كندخلش الخصوصيات ديالك، جلس شحال ما بغيتي، غير بغيت نعرف واش ما توحشتيش ولادك. ولكن انا ما عنديش الولاد. اوه ها. لا لا لا. والله يرزقكم. شكون؟ انت ومرتك. يهديك الله امل، راني مازال ما مزوجش. مزوج؟ لا. كتعمل انت هنا؟ انت ايش كتعمل هنايا؟ 100 مرة كنقول لك دوق عاد تدخل، دوق عاد تدخل الادارة هادي. اش كيعمل هذا في الادارة؟ هذا client ومريض. وانت مالك؟ عربي واش عندك معايا شي مشكل؟ لا ولكن كنحس غادي كومبريتي. الحمد لله، شكرا خير عربي على الدواء. علاش جيتي؟ ها؟ كيفاش اون؟ علاش جيتي؟ امان خليك من بعد نهضر. ياسين جلس نسالو الموبايل ديالك. يا سلام، شنو الموضوع؟ نعم؟ تسمو شي حاجة؟ لا. لا لا شربوا شي حاجة. شكرا خير عربي. الله العظيم تتشربوا شي حاجة على حساب. عبي. نعم أم. بص ديالك، بص ديالك تحرك على عبي. ها هو خارج. ربي كبير والدنيا صغيرة، قلوطي الخاوي. ما تعملش ببالك حتى شي حاجة ما كتستاهل. اللي بيعاك صدقو. اسمع ماشي اللي كنقول لك. انا ما فهمتش شنو عجبتك ياش. وهذاك client نزل عندنا هنا في l'hôtel. انا قبل. منه هنا في لوطيل، انا خدام هناك. اسكت اسكت. دابا ربي يعوضك، ما تعملش ببالك. كنا غير كنضيعوا ديك الكلمات وصافي، والله ما تستاهل، حرام عليها قسما بالله. ما بعثك على ديك المثل اللي كيقول لبس قدك يواتك. شفتي ديك ياسين على بيش تا لابس كاع عليه. ابو عليكم. مرحبا والف مرحبا. يا اخي مرحبا بك، زرتنا باراكا، غتمشي لعنا ان شاء الله يا. ان شاء الله. لا يا اخي كاين شي بويلات، كاين شي شوانات، كاين شي بركة. افتح عندنا الكوف. ايوا. تفضل. الناس ما كاين شي حاجة اللي بقى شي حاجة. مرحبا والف مرحبا. تفضل. بلاتي. بقى شي حاجة. قدام. تفضل. افتح لي هادو ديالك. نعم. زعما واش بوحدك ولا باقي ماجي معاك شي واحد؟ لا بوحدي. لا يا اخي، جيتي في الطيارة ولا في bateau؟ لا في bateau. ما غرقش، مشات بواليس. تفضل اخي مرحبا. او تدبر عندك تطيح ليا شي باليزه. ها؟ وتدبر عندك تطيح ليا شي باليزه. هادي الخدمة ديالي الخاوه، ما تخممش. واش ماشي تنزل عنا ولا ماشي تكمل حياتك معانا؟ جيت. مرحبا مرحبا، نهار كبير هذا. كبير باش هكاك. مرحبا مرحبا. شكرا. عافاك بغيت شي chambre؟ موجود. بغيتي ال double ولا بغيتي suite؟ لا single. Single. مرحبا. باينة فيك طولنا عليك. لا غدا ماشي. غير ليلة. ليلة. ليلة ليلة ليلة. اللي كتعمل يتفهم عليهم. لا ماشي مشكل ماشي مشكل. عافاك عطيني la carte ديالك. مرحبا مرحبا. ما عندك la carte واحدة ولا عاود بشا؟ مرحبا. شكرا. مرحبا سي عادل، شرفتينا. 412 الطبقة الرابعة. مرحبا بك. حتى الطبقة الرابعة وطلعوا بنتا. ما فهمتي شنو كاين لا خي عازي. لا انت وخلي بوالج، انا احتاجتي شي حاجة عيط لي في التليفون انا نطلعهم لك. الا غدا ماشية ولا قلت استغفر الله. الطبقة الرابعة ياك هادو. هذا تمارة. شنو؟ قول بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. 7 دراهم الله ياك، على الاقل شي 50 درهم. 50 درهم داياش؟ بال transport اللي هاشمك الرحيم. ما عنديش شي فلوس، ما عنديش الصرف بالدرهم تنصرف. دابا كتصرف ليه؟ تنكون ماشي ونتهلا فيك، خليني نرتاح دابا. عييتي يا بزاف، 3 ايام ديال الطريق وباقي تبعاني الطريق. مرحبا بك مرحبا بك. ارتاح مع راسك، حنا ماشي مشكل، ربي كيخلص كل واحد. تم. عافاك بغيت شي مخدة، chambre 412. شكرا. هالا. عافاك شي خطا يكون سخون، 412. شكرا. هالا. عافاك بغيت شي télécommande، chambre 412. شكرا. هالا. حاجي ورا ال télécommande. اش كتعمل هنا يا عاوز؟ لا كنعدل واحد بوله هنايا ما نعرف تحتاجها، اقسم لك اخي. كلشي هو هذاك. مزيان مزيان، بغيت نرتاح مع راسي دابا. احنا اصلا هنايا باش كنت انا مرتاح. شكرا. تفضل. الو نعم، 412 هادي. كتجربو التليفون واش خدام؟ ماشي مشكل. بحلي سقسيك عاد نعاس دابا. ياه عاد نعس دابا وكنموت بالنعاس، خليني نرتاح. نعاس مع راسك، انا على كل نص ساعة نجي نفيقك، ما نعرف حتى شي حاجة وانت لا ناعس بحال والو. اقسم مولاك. يا وصلت بكم حتى لهاد الدرجة، في بلاصة ما يخلي ال client كلام زوين يشكر فيه لوطيل وتعجبو المعاملة ديالنا، نتوما لا، خليتيه يقول باللي تعرض للازعاج وكل ساعة كتدقوا عليه. لا حنا ما عملنا له والو، حنا كنا كنقابلوه وصافي قسما بالله. قابلتوه بزاف تتعصب ومشى في حالو في 5 الصباح. هو اصلا بغا غير ليلة واحدة. وانتوما ليلة كاملة كديرونجيو السيد، كل ساعة كتدقوا عليه، ما خليتوش يرتاح. لا حنا غير كنا كنشوفوه اذا كان ناقص شي حاجة وصافي. تفيقوه من النعاس باش تشوفوه واش ناقص شي حاجة. هاي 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 هاي، فين شفتي هاد الخدمة؟ شفتها في واحد الفيلم. ياك الى فيلم هذا؟ تفرجتي فيلم اللي ما جاش فيه طوم كروز. شنو الفيلم هذا؟ هما بزاف ما جاش فيهم طوم كروز. انت غير سكوت، كلشي باين في الكاميرات وحسابي معاك هو الاخر. ليلة كاملة وانت واقف عند باب ال client، مرة كتصاوب بوله، مرة كتجرب التليفون. صورتني الكاميرا. معلوم. جيت مجاور. انا بعدك انا عارف راسي. انا هاد امل ما فهمتاشي قسما بالله. ما نقابلو client دور فينا، ما نقابلو شي client دور فينا، ما عرفتش شنو غنعملو معاها. انا ما عرفتش شنو غنعمل معاها، حمقتني. لا بصح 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 شنو كيعجبها؟ انا كنعجب. مشيتي كيفاش كتهضر معايا. اولي استغفر الله، ما يمكنش فيه. الو، دخلت عليك بالله، شنو هاد الفاكتوره اللي صارتيني؟ 1.5 مليون ديال الزيت. على هاد الاساس خصنا نكونوا كنزلقوا هنايا. كيفاش هي هذيك؟ لا، ما يمكنش. راجع الفاكتوره ديالك الله يخليك. 1.5 مليون بزاف. كيفاش زيد زادوا فيها؟ انا كيبان لي انت اللي زدتي فيه. اذا زادوا فيها احنا نقصوا منها، اصلا الزيت ماشي صحيه. راجع الفاكتوره ديالك الله يخليك. قال لك 1.5 مليون زادوا فيها غير البارح، ياك؟ 1.5 مليون د الزيت، زعما حنا عندنا معمل د الفريت هنايا. ما عرفتش بنادم ولا سرق الزيت. صباح الخير لؤي. صباح الخير ياسين، صبحتي نشيط. شوية وصل. اه ولي استغفر الله، شوية شويه. سبحان الله، اللبسه اللي كتعمل كتجي معاك. شكرا. حتى انت السي لؤي دائما انك مع راسك هكا. خصو كل واحد يديها في راسو، في صحته، في لباسو، اولا. اه، انا عارف راسي. اسمح لي نسقسيك. سولني. انت المهندس، ياك؟ شي شوية وصافي. كيفاش شويه؟ لا لا، زعما بغيت نقول لك مازال لي عام ان شاء الله وعاد غادي نتخرج. الله يوفقك. مهندس ديكور، ياك؟ اش عرفتيها؟ غم الديكور ديالك في ماشي. غادي نمشي ندير شوية ديال ال sport، نجري شي شويه. غتجري ايه؟ آه. غتجري، حدي راسك لان كاين رادار. سقس عليا تا واحد. لا. علاش؟ كيفاش علاش؟ دابا انا هنايا غير شايد في هاك l'hôtel، ياك؟ لا بالعكس، انت هو اللي قلتي ناقص هنايا في هذا l'hôtel. اجي سقسيك العربي، قالوا لي كتفهم في الرياضه. الله يا خاي لو انا بغيت كنجي انا الاول. سمعت شي حاجة بحال هيدا. فين كنتي كتجي انت الاول؟ واحد club في الحومه كنجي انا الاول، لاني كنت كنفتح الباب، الشوارات كانوا عندي. عرفتي شحال تخرجوا الرياضيين على يدي؟ كيخرجوا صحاحين؟ كيخرجوا صحة، كانوا شي كيخلصوا. عندك الضغط في هذوك اللي كيبانوا صحاحين، يقول لك عقلك، هذوك انا كنت كنضرب. كتضربوهم؟ اولي استغفر الله، كيفاش كتضربوا؟ ملي كيكونوا كيتريضوا كندوز كنضرب لهم في ظهرهم بالواحد بالواحد، كنقول لهم برافو، هيداك جي ضربتهم كامل. برافو العربي، برافو العربي. دابا انا العربي مثلا، ما نكذبش عليك اخي العربي، خصني نتريض، باش خصني نبدا؟ وانا باغي تربي ال forme. اه. بهاد ال forme. شحال عندها ال forme العربي؟ انا كنمشي في الزنقة كلشي كيبقى يشوف فيا، قسما بالله. وانتينا ما يصلحلكش في الاول club، تينا خصك تبدا بالمشي. اه، كيقولوا لي نمشي مهم. وين بزاف، انا يوميا كنمشي، جبرتيني دابا ماشي. فين غتمشي؟ مشي في حالي. صحتك. والله يعطيك الصحه. والله العظيم بالله الا شهيتيني في الرياضه، قسما بالله. ايوا صافي، غدا يلا تمشي تجري معايا. اولي نسبح في ال réception ونمشي نجري معاك ومن بعد نجري عليا امل. انت خلي العربي هنايا. العربي يقدر يعمل كل شيء الا ال réception، الا يا قسما بالله. يعني يخليه يجلس بلاصتك شويه. لا لا، ما بقدرش، الله يسمى يا رب الحمد. سبحان الله، عمرك ما اطويل، قسما بالله. عنده هذا؟ اسكت ما تخلق كل شيء، كان كيتريد. العربي لاباس؟ لا باش وتينا ياك لاباس. كتريض. يا شحال جريتي؟ ايوا شي 5 كيلومتر. 5 كيلو كنت عاطا شخم بها. هي كنتي رياضي خير العربي. لا، انا كنت كنجي انا الدو. انت الاول، شحال كنتو كتجريو بيكم؟ كنت بوحدي. وحدك؟ ضروري جيت انت الاول. يا الدير. خير عربي وجد لي الطرعه. عارف علاش حطيتي الفطور تما؟ حتى ديك الطابله ماشي ديال الفطور. وديالاش؟ ديال الغدا. يا شي مشكل. عاد. علاش عاوتاني ديتيها تما؟ حيت هادي الساعة ديال الغدا ماشي ديال الفطور. سيدي انا حر نفطر وقتاش ما بغيت ونجلس في البلاصة اللي بغيت. كاينك اخا هذيك في داركم، هنا في لوطيل عندنا كلشي بوقته، الساعة ديال الفطور الفطور، الساعة ديال الغدا الغدا. سيدي حسبني كنتغدى انت كاع. هذا الفطور ماشي الغدا. مشكلة مع هاد العربي عاوتاني. العربي علاش وجدتي لي الفطور؟ كاين طلبتي. ايوا صافي يا صاحبي خليني نفطر. كي عايزك. هذه الطبلة ديال العشاء. لؤي فين هي امل؟ ياك لاباس ما عجبوش يفطر. علاش نطقتو بعدا؟ عربي شحال عنده ياسين؟ شنو اللي عملتي له؟ مثل الفطور. عمل لك فطور، شنو المشكل؟ خلانيش ناكل، كل شوية كيبدل ليا في الطابله. عافاك عيط لي على امل. امل ما جاتش اليوم. قلت لك عيط لي على امل. وانا قلت لك امل ما جاتش اليوم. قلت لك امل ما جاتش اليوم. ديال من هاد الصوت بالسلامة؟ امل قلت لك ما جاتش اليوم، اش عندك عتكذبني؟ لا لا. اولي استغفر الله، شنو عملتي؟ انت غتدخل عند امل عاود. انا هادشي كامل عملتو باش ندخل عند امل. وحال شتا. ماشي معقول هادشي اللي دار معايا اولا. صافي s'il te plaît ياسين ما ديرش بالك، انا غنتفاهم معاه. OK. لؤي شوف لي العربي دابا يكون عندي، انا غنتفاهم معاه، تشوف كلشي على عينيك. بغيت غير نفطر، واش ماشي من حقي؟ وصافي ياسين هدر راسك، انا غنتفاهم معاه، انت غتشوف بعينيك. تفرج كمل الرياضة. الله يا اخي وقت نبقى تابعك بفطور اخا. الله بقيتي كتنقل لي من طابله لطابله لطابله، قلت لك نطلعوا لك من البيت ما بغيتيش، ولا تفطر في الادارة هانيه. امبقنا ما عملناها مع شي واحد، جينا اول واحد حق هاني يا خياتي. المهم انا غنجل لك الفطور، خصك تفطر وتهلا في راسك كلشي مريض. انا خياتي تهلا بصحتك دنيا هانيه يا خياتي. سلام بو علي. الشوال بعرفته باقي في الضوء باقي بوش. العربي نعم. علاش انت ديما كتدخل بلا ما كتدق؟ انا خدام هنا. واخا تكون خدام هنايا راه من الادب الدق وعاد تدخل. كينا غتوغيني الادب. شنو فيها؟ راه كاملين بينا كنتعلموا. قال لك اللي فاتك بليلة فاتك بحيلة. بيني وبينك شحال بالليلات عندك انت هنا في لوطيل؟ صافي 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 اخي العربي، ارى لك الكوستيم. حددتيه؟ حددته بيدي. كيبان لي مازال خصو يتحدد. بلانشا خشره. وياك عاد قلتي حددتيه. حددته قلت لك بيدي، مالك ما كتسمعش؟ دابا هذا عندك اخي العربي محدد. بيني وبينك وهذا عندك كلشي. لا قال لك الكلشي ما نعملوش واخا في عيش. دخل. عيطي لي. oui هاك. ما تقوليش ال salaire. اولي شكرا بزاف الصراحة، جا في وقته قسما بالله. عرفتي شحال عليا كريدي وعاد شفت واحد اللبسه كتحمر دفعت، لا وباقي ما خلصت والو قسما بالله. شكرا بزاف. ما تشكرنيش يا لؤي، هذاك حقك. عافاك عيط للعربي. واخا شكرا. واللحية كبرت لي بزاف. اولي صافي لا نحس اللحية. اولي عيطي لي. هاك العربي. شنو هذا؟ ال salaire. انا نسيت باللي حنا كنتخلصوا، فاجاتيني. ما كنتش عامل بحسابي بانها تخلص. العربي خذ ال salaire ديالك وسير ال poste ديال بركة متبوحه. هادي شنو؟ بغيتي avance. Avance؟ فين درتي ال salaire ديالك؟ هبط. ميمكنش العربي يعطيك avance، انت عاد مخلص. سير ال poste ديالك. اه. شنو بغيتي عاود؟ بغيتي crédit. Crédit؟ شنو غتعمل به؟ هخلص به واحد كريدي. غتاخد كريدي باش تخلص كريدي؟ اه. وكيفاش غترد ديك الكريدي اللي غتاخد؟ غنعمل عاود كريدي. وهي غتبقى عايش حياتك كاملة بكريدي؟ وحسن ما نعيش في الكريدي. العربي، الله يرحم لك الوالدين، سير ال poste ديالك بلا ما تعطلني. مشي العربي، مشي. هاني. اذا متاكد كتبغيني واخا غارق في الكريدي. يا من تسكنين في أشواقي كطير يرفرف حرا، وأنا مسجون بين عينيك. انا اللي الشغل تاعي كيتقام بينا. لك كتقولها لي الوالد، ما عندك زهر. لا الوالد كان كيقولها وكلشي كان كيقولها. صحابنا انا نبكي عليه، انا والله ما بكي عليه. والله ما بكي عليه، والله ما بكي عليه. عربي، شفتيهم؟ عربي، ما تبكيش، انت ما ناقصك والو، حاجة واحدة اللي ناقصك. داينا. تفهم بان كل واحد خصو يحلم على قده. عمرك شفتي ولا سمعتي شي مدير جوج بشي خدام ديالها؟ انا ما كنحسبهاش شي مدير. ولكن هي كتحسبك خدام. العربي، ما تضعفش، عمري شفتك هيدا. انا مقمام تاع كلشي الا حاجة واحدة. شنو هي؟ انا اللي عملت la boîte جاب ديك ال costume ديالي بيدي. صباح الخير لؤي. صباح الخير. فين هو العربي؟ العربي يقدر يكون غير مشغول هنا في شي بلاصة في l'hôtel. نعيط له؟ لا لا، بلاش، خليه تيسالي. عافاك ملي يجي قول له يفرق لي هادو، راه فيها العنوان ديال كل واحد. اه واخا، شنو هادو؟ Les invitations، الدعوات ديال العرس. اه، العرس لمن؟ ديالي انا وياسين. وي، استغفر الله. نعم. لا، مبروك، الله يكمل بالخير. الله يبارك فيك، شكرا. عافاك قول له اليوم يفرق لي هادو، وخذ انت ديالك وجيب معاك تا ماماك. واخا، شكرا. يلا تهلا. بارك الله فيك. اولي استغفر الله، كيفاش نقول لهم؟ علاش امل ما خصها غير العربي فرق لك الدعاوي؟ علاش؟ وانت العربي خليتي نسعد الدنيا والدين، ما خصها لي اخر. اولي استغفر الله، كيفاش نقول له اساسا؟ اولي استغفر الله. هو. لؤي عامل شي مشكل؟ لا، هاك فرق هادو. شنو هاد؟ دعاوي. ديالي؟ دالعز. لمن؟ دياسي. بلا حلاوة، احسن حاجة عملة ما عاد يخوى علينا هاد l'hôtel. دابا غنفرقو حق. شكون هادي اللي قبلت عليه؟ امل. ها؟ امل. امل ديالي؟ اه. لا. عربي، ما تخلعنيش عليك، انا هضرت معاك قلت لك احلم على قدك. عربي، please. هي قالت؟ قسما بالله جل العلي وقالت لي اعطيهم له يفرقوا. اخ. هذا فرقكم. بس هتفرقوا مع العربي. نفرقوا على بعضيات. حبيبي.